هكذا يخص غير الخروف برك. ها؟ والله كيما نقول لك، والله اش قال يا محمد؟ دوك الطبسي تاع الشخاش اخوتي على المفارمسه تاع البرامشه وحاضر، طاس تاع السقو ثاني كيف كيف حاضر، راهو يخص غير الخروف والصلاة على النبي الحبيب. وحنا واسمع، وحنا طبقنا السنة. ها؟ ويطيب الشخاش. كيفاه؟ يطيب يا غير اشري الخروف وشري عليا الطباسه وانا نطيب لك اخويا، يعني انا نطيب لك. شري تحوس علي طيب لك، انا نطيب لك. واش قال الشيخ؟ اشري عليا طباسه برك وطاس من هذا، وشري لي الخروف، حط لي كرومه من هيه، وصدقني يا حمودي غير انا نطيب لك. يا صبر ما حبش يقول كلمة. هاي l'ensemble تاع 110 فرغتها، فتحتها من الاخركم السيريات فتحتها. او خليني يقول له l'ensemble تاع 110 اللي كان يجي ليها بين عقبها في ال live. قش الاولاد الصغار مازال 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 والله غانا فرغنا خيرات اختي العزيزة. تريكو تاع 2.25، تريكو تاع 30 فرغت تاع البنات فرغنا. تريكو تاع 30 تاع الولاد. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. خاوتي كي العادة العويد كل يوم arrivage جديدة عند عمكم بوزيد. خاوتي يجيب لكم غير المقطوع، خاوتنا الطبسي تاع الشخشوخه تاع البربوشه جايكم العيد ان شاء الله، والطاس تاع السقو ثاني خاوتي كيما على بالكم راهم مفقودين في السوق. والله طبسي تاع البربوشه ميسعه، طبسي تاع البربوشه والله ميسعه، ريحته ما كانش، ريحته ما كانش، ريحته ما كانش. الله يبارك، كثروا لنا ال partage les commentaires خاوتنا، نعطيكم الاسعار. بسم الله ما شاء الله. عندنا خاوتي بسم الله ما شاء الله هذا شوفوا قد ما قاعد، الله يبارك، هذا تاع عيله، وعندنا هذا كيما نقولوا تاع مجمع كبير، هذا الله يبارك تاع مجمع كبير. الله يبارك خاوتي حجم كبير بزاف، هذا حجم كبير، شوفوا الله يبارك قد ما قاعد. هذا والله الجاطه الكبيرة هذه، الله يبارك بسم الله ما شاء الله. هاي الله يبارك تاع اشخاص خاوتنا، فخار تاع تونس، الله يبارك روعه ما شاء الله، الالوان شابين. كثروا لنا les commentaires partage. طاس تاع السقو خاوتي فيه كيما نقولوها اشكال وانواع، كاين هكذا كيما هذا يجي السداسي، هذا كاين هذا الموديل هذا، ها الله يبارك، كاين الموديل هذا، هذا تاع اصحاب العراسه، تاع اصحاب les salles، كاين هذا. المهم خاوتي راه فيه trois modèles، quantité خاوتنا راهي كاينه بسم الله ما شاء الله. كثروا les partages les commentaires نعطيكم الاسعار. ال ensemble وين راهي؟ ال ensemble خاوتنا تاع 110 اللي جاو ما لقاوش خاوتي، رانا عاودنا فرغنا لكم هنا quantité الله يبارك. هاي voilà deuxième رانا فرغناه، هاي الله يبارك بسم الله ما شاء الله. ال ensemble تاع 110000 خاوتنا، تاع اللي تلبس من 6 سنين. افتح لي حبه انا جبت من نفتح هذه حبه la couleur هذه، ها هذه الزينة اللي فتح لي هذه، ها انا نجيب خاوتنا ensemble تاع عيد بسم الله ما شاء الله، السعر تاعها 110000. جبناها البارح الله يبارك، فرغنا منها quantité وخلصت على الصباح، المهم رانا زدنا فرغنا لكم منها. هاي الله يبارك ensemble تاع عيد الله يبارك خاوتنا بسم الله ما شاء الله، السعر تاعها 110000. quantité خاوتنا راهي كاينه، quantité رانا فرغنا لكم quantité كبيرة. شوف السيد سلك عليه من هنا، انا جبت سلك عليه من هنا. voilà نجيكم دوكا لهنا تريكو تاع 30 تاع البنات خاوتي، رانا فرغنا لكم les couleurs les tailles كي العادة، السعر تاعو 30000 بسم الله ما شاء الله. الالوان راهم كاين الالوان بزاف، فيه الاخضر، فيه الابيض، فيه الوردي، فيه الاحمر، فيه الازرق، المهم راهم الوان بزاف الله يبارك. السعر تاعو 30000. نجيكم لهنا خاوتي تاع الدراري في الثانية خاوتنا، نجيكم لهنا للطبسي تاع البربوشه تاع الشخشوخه. كثروا لنا les commentaires partage خاوتي. الطاس تاع البن راهو كاين متوفر، واحد اللي يسمى منا وحيده، ها وحيد وحيد les prix خويا، دير لنا les prix، دير لنا les prix، الزبائن راهم يستناو في les prix خاوتي. الليستر تاع 45 ثاني خاوتي راهي كاينه ال quantité، فرغنا لكم deux couleurs كي العادة، في deux couleurs هكذا خاوتي، ال quantité راهي كاينه خاوتي. السعر تاعو 45 فقط، الزجاجة 45. voilà الله يبارك بسم الله ما شاء الله خاوتنا. نعطيكم الاسعار دوك يجيو يديروهم، دوك يجيو يديروا les prix. والله هاو الباركه راهو خاوتي. هذا كاينه هذه حجم صغير خاوتنا، كاينه هذه حجم صغير جاطه، هذه 17500، زوج ب 35000. وحيد روح marquer لي تشوف 17 ونص، 17 ونص، هذو les modèles في زوج 17 ونص، 17 ونص. هذا حجم كبير خاوتي، حجم كبير، السعر تاعو 30000. هذا السعر تاعو 30000. كاين في ال motif هكذا. اللي حب يدير assuré خاوتي، راهي هذه حجم صغير، وهذه كيما نقولوها حجم moyen تاع 30000. وكاين العملاق هذا خاوتي حجم كبير بزاف، هذا حجم كبير بزاف خاوتي، 40000 الكبير خلاص. السعر تاعو دوك نعطيكم السومه، زوج ب 35 خاوتنا، 17500، 17500. هذا منا 30000، 30000، 30000. الكبير خلاص راهو ب 40000 خاوتنا فقط، 40000 فقط. ها quantité راهي كاينه خاوتنا، مرحبا بكم. ومازال كاين quantité خاوتي. اعطينا ليستر واحد واحد 45 خويا، 45، deux couleurs في عمي، deux couleurs خاوتي. la forme راهي كاينه، la forme هذه تجي طبسي كيما نقولوها هكذا عادي، وكاينه هكذا تجي جاطه خاوتنا. ها كيف تجي خاوتنا la forme تاعها كيف تجي. هذا في الحجم الكبير. في الحجم ال moyen ثاني خاوتي كيف كيف نفس الشيء، كاين la forme هذه، كاين la forme هذه، وفي الصغير ثاني كيف كيف. روح مركي زوج ب 35 وال moyen 30 والكبير خلاص 40000 خاوتنا. الطاس تاع السقو هذا خاوتي السعر تاعو 30000 فقط، السعر تاعو 30000. quantité راهي كاينه. صحاب الاعراس مرحبا بكم. قدام زاد كرتونة في السطوح حمد، قدام طاس، قدام زاد كرتونة صافي، كرتون بركة زوج كيلو 12. ها جبنا 12 10. مع اليسر مازال كاين، ها مازال كاين مخلط مع اليسر خاوتي. quantité راهي كاينه، السعر تاعو 30000 هكذا، السعر تاعو 30000. الكوكوطه خاوتنا هاو الشيء اللي تبقى لنا، غدا ان شاء الله راهي كاينه quantité واحدة اخرى باذن الله تعالى. المهم خاوتي غدوه ثاني ان شاء الله كاين جديد. الميزان تاع 45 وتاع 65 خاوتي راه متوفرة من هي، جبنا منه quantité راهي من هي، ما عندناش كيف ندخلوا، قاعدين يدخلوا في السلعة. ال service تاع الجي رانا فرغنا لكم quantité الاخيرة خاوتنا، هذه هي ال quantité اللي قعدت لنا الاخرى، اللي دا اللي ما داش طفرت فيه. ال service تاع الجي خاوتي هذا 325 اخر كمية قعدت لنا. السلام عليكم خاوتي، مرحبا بكم. اعطي له وين اليسر عمي؟ هذا والله ما حب يتكوبر live.